السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد على الكل يا رب. في الدرس السابق أو في الدروس السابقة تحدثنا عن المعادلات التفاضلية وطرق حلها، ومن تلك الطرق كانت هناك طريقة الرونكا كودا الطريقة الرابعة، وقلنا أن هذه الطريقة قوية لأنها اعتمدت على متسلسلة تايلور وأخذت 4 معادلات لكل نقطة، فبالتالي أصبحت دقتها أعلى. إذن السؤال: لماذا خلقت طريقة أويلر؟ لماذا وجدت طريقة الرونكا كودا؟ لماذا وجدت طريقة الODE 45 أو لماذا وجدت تلك الطريقة؟ لماذا وجدت أكثر من طريقة؟ فتحنا هلب الماتلاب وبحثنا عن الODE، نكتشف ODE 23 45 ODE 6 ODE 23 والدي، نكتشف أكتر من طريقة، أكتر من مشكلة لحل نفس المعادلة التفاضلية، وكل طريقة لها أسلوب مختلف. إذا لماذا هذه الطرق؟ لماذا لا يوجد طريقة واحدة؟ سؤال حلو. أول شيء يجب أن نعلم هو أن هذه الطرق وجدت في الفترة 1400 و1000 حتى 1600، أي قبل اختراع الإلكترونيات. إذن ففي هذه الفترة كانوا يعتمدون على الحل اليدوي، وبالتالي أغلب هذه الطرق صممت للحل اليدوي، أي محاولة منهم إلى التبسيط. إذن في هذه الطرق الذين يحاولون فيها إلى التبسيط ويحاولون يبسطوها على أنفسهم، فهذا هو المشكلة. إذن كان هناك طرق تهتم بالسرعة وهناك طرق تهتم بالدقة، ولهذا خلقت تلك الطرق. إذن السؤال هنا: لماذا في الماتلاب لا نهتم؟ لأنه بكل بساطة الماتلاب سهل التعامل، كل ما في الأمر إنه كود تكتبه ومبروك طلع الناتج. لكن فسواء 45 سواء 23 لا يوجد أي فرق، سواء الرونكا كودا لا يوجد أي فرق، الفرق كله في الدقة، والأمر أصبح سهل، الأمر أصبح يأخذ نفس الوقت تقريبا. إذن فهذه المشكلة ليست بمثل الأعوام الماضية 1600 و 1400 الذين كانوا يحلونها حل يدوي. فلهذا السبب خلقت عدة طرق، لا أكثر لا أقل. نرجع للكود. بسم الله، أعتقد إن هو example 1. أيوة. في المرة السابقة تحدثنا عن ال H نخليها 1/10. في المرة السابقة تحدثنا عن الرونكا كودا وصممنا تلك المعادلة. وقامت برسم هذا المنحنى من 0 إلى 2. نفس الأمر سوف نفعله ولكن باستخدام الODE 45. أول شيء نعرف دي x2 y2 ODE 45
اي ODE عموما اول شيء نكتبه ال ODE function. لدينا شرح طويل في الاجزاء القادمة ان شاء الله عن ال ODE function. ODE function احنا مسمينها دي واي والدي اكس. ال ODE function تكتب فقط function handle، لا ينفع تكتب inline. تكتب فقط inline، لا ينفع تكتب function اعدادية ونستدعيها من كود خارجي. كل طريقة لها سبب. هل ال ODE فقط يجب؟ هناك عدة طرق، فقط نحن نتعامل مع هذه المسألة البسيطة علشان لأنه أماما بإذن الله سوف نكتشف مشاكل أخرى. تاني شيء التي سبان التايم. قلنا أن التايم خاصتنا من 0 إلى 2. ثالث شيء القيم الأولية. ثم نقوم بالرسم. آسف، ثم نقوم بعمل ليش ولا نيوتراليزيشن لاحقا. إذا رأيتم تكتشفون أنها في الأول معها ثم انطلقت بعيدا عنها، في حين أن الرونشا كودا قامت بعمل حتى 1.4، فإن ال ODE 45 وصلت وتجاوزت 1.6، مع أنهم نفس الرسم تقريبا. الله تقول أن الرونشا كودا إذن ليست دقيقة، لكن لا هي دقيقة. كل ما في الأمر سوف نقوم بتنقيص ال H وليكن صفرين أيضا. بدأت الرونكا كودا تعلى حتى تصل إلى 1.6. كل ما تغيرت قيمة ال H كل ما سخرتها كل ما أصبحت دقيقة أكثر. كما ترون أصبحت دقيقة أكثر. سكمنا تقليلها مرة أخرى. فلا تثبت، هياخد وقت. إذن هو شيء تقليل قيمة الاتش مقابل الوقت. نرجع 1/10 تاني. صغيرة الناس كلير كلير. إذن أول شيء لينس اكس كابيتال 21، لينس اكس 2 41. ما سبب هذا؟ السبب أن ال ODE لا تعتمد على قيم، هي لا تضع قيم. إذا لاحظتم اكس 2 اكس صح، يعني أول مرة يثبت. لا فعلا أول مرة يثبت. طيب في رأيك لو لاحظنا الفرق هيكون 1/10؟ ماشي. طب بلاش 2، هي 10. أيوة صداقتنا نكتشف أن المسافات ما بين الزمن ليست مستقرة. أحيانا يكون 1/10 هنا، أحيانا يكون هنا. لماذا؟ لأن ال ODE يعتمد على مسافة متغيرة.
وهو يقوم بحسابها ذاتيا. إذا يعني فهذه الميزة تضاف إلى ال ODE حتى عنصر صفر فهو يقوم بوضع المسافات من تلقاء نفسه بحيث عندما يجد أن هناك تغيرا يحسب عنده، إذا لم يجد فهو يستمر في نفس القيمة السابقة. في المرة السابقة وجدت أن المسافات متساوية، فهذا استغربت فقمت بتكبير الثمن. إذا مثلا لو يحدث لو شعلنا ال ODE 23 يصبح تكسيرا لاحظ التكسير. ال ODE 23 فيه شوية تكسيرات. ODE 23 T هما لا نفس التكسير لكن في نفس ناتج ال ODE 45. إذا كل طريقة لها طريقتها. ميزة الماتلاب إنه سهل الأمر علينا. أنا عن نفسي بحب بتعامل مع ال ODE 45. أنا بتعامل مع اللوب بس مع لوب مثل بسم الله مع لوب مثل الرونكاكو ده ادخل على طول التلة في 45 في ODE 45 هي الأكثر دقة وأكثر التعاملات معها أساسا. في 23 اس 23 دي بي 113 دي نون ستيف. تقريبا نفس القيم وتقريبا ان ال ODE بانواعها مختلفين يصلون الى ال 2.4، لكن كل ODE مختلف. عنصر الهسة مثلا انه يرسم رسومات كسرية ولا يرسم خط مستقيم ولا يرسم خط منحني مثل الإتش. هذا هو الأمر. أتمنى أن يكون عجبكم الدرس. إن شاء الله في الدرس القادم سنتحدث بتعمق أكتر عن الأوديهات، ونتحدث عن حل معادلة تفاضلية، ثم في الدرس الذي معادلة تفاضلية ستأربع متخيل، ثم نتحدث عن معادلة تفاضلية من درجة أعلى من الواحد بإذن الله عز وجل. شكرا كثيرا.